ديالي كي عيانه هبط ال marché، السويقه وال marché القديم، جامع الكبير، البطحه، داك القلب اللوز بالمزهر، magnifique. J'ai remarqué que c'est différent à Alger. كاين واحد les mouvements، les familles كامل برا، les jeunes، surtout ديك البيتزا رايحة جاية عليها، هاني راحت هاني جيت خامت وداني ما نقدرش. Eh ben ديتها ماكله تاع l'hôtel، كليت البيتزا، magnifique. Donc في كل بلاصة من الجزائر كاين حاجة مميزة لناسها في رمضان، mais مهما يكون on est tous des Algériens وعندنا حاجات يتعاودوا partout. وانا كاين حاجات بزاف نحبهم في رمضان، على بها نتوحشوه. هاد الخطرة جوزت نتم، on est d'accord؟ C'est vrai. Mais حاجة اللي dérange ني c'est الماعن. La première fois كي طلعت sur scène في تيانا حصلت فيهم، je me suis dit لازم نهضر على هاد الحاجة، تبسي تاع الشوربة تاع الشلاضه تاع اللحم الحلو. Mesdames, s'il vous plaît، هيا on soit solidaires ونتفاهمو ناكلو في تبسي واحد. Oui. C'est fini، c'est يكون عندك خرجه، non جات في التبسي. حصلت في الماعن وقلت لها ليما، قلت لها يما الناس هم يتسناو، شربتي كي بالدراهم لازم نروح. قالت لي لا لا، دالتك هي دالتك، sinon يتخلط الحساب. هيا كملي ومن بعد كي انا نروح نشوف بلاصة من القدام كي تكملي تبعيني. انا خفت نلقاها تبدا stand-up، هي انا نخافها يما. Donc à chaque fois نقول لها ماما ولا غير هذاك هو c'est le moment شنو lave-vaisselle. C'est une amie اللي قالت لي هذاك هو كاين machine تغسل الماعن، هي عندنا على كل حال تغسل الماعن، طيب، تمسح، دير stand-up. هذا هي. Mais fallait وحده تاع الصح.